السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله. إخواني الكرام، أخواتي الكريمات، اليوم إن شاء الله غادي نطرق المشكل ديال السعال الجاف أو الكحة الخاوية، واللي كتأرق الإنسان في هذا الوقيته ديال البرد، خاصة في الليل، بحيث أن ما كتخليش الواحد ينعس، سواء كان الإنسان كبير في السن أو صغير. والأطفال بصفة عامة حتى هما كينزعجوا بزاف من هاد القضية ديال السعال الجاف، ما كتخليهمش ينعسوا. احنا دابا غادي نقدموا واحد الوصفة سهلة ماهلة، موجودة في أي بيت، وقدر إلا دعات الضرورة الواحد ما عندوش الدواء في الدار ولا هذا يستعملها، فهي سهلة. وما ما كان احنا جربناها للدراري الصغار، حتى هما الدراري الصغار حتى هما عطيناها ليهم ونفعاتهم. انا يلا مؤخرا عطيتها لولدي، ما كتفيقوا الكحة من النعاس، وعطيتها ليه يلا شي 3 ايام ولا 4 ايام دابا. بها باش جاتني الفكره ديال انني نحطها في القناه. تفكرت ان هاد الوصفه هذه، وعندي سكر كلاصي في الدار، وعندي زيت الزيتون في الدار، فمشيت صوبت ليه هاد الوصفه هذه وعطيتها ليه وتقبلها. ما قال والو. وكنت كنعطيها ليه حتى فاش كان صغير، ما كانش عنده اشكال، بحيث انها سكر كلاصي حلو. ما سكر كلاصي يعني سكر ثقيل، فهو حلو، ما كينزعجوش منه الاطفال. اذا غادي ناخذ واحد مقدار ديال معلقه تقريبا ديال السكر ثقيل او سكر كلاصي صغيره، وكناخذ ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون كذا صافي. كنخلطوهم بحال هكذا، كنخلطوهم جيدا حتى كيمتزجوا. شفتي كيتولي القوام ديالهم كيولي بحال هكا، قوام ممتاز سهل انه يتاخذ او يتبلع كدواء، ما كينجعش منه الانسان سواء كان كبير او صغير، وفعلا جد فعال. انا خديته حتى انا وخداو وليداتي، وجد فعال للسعال الجاف او الكحه الخاويه. المهم ملي كناخذوا هذا الدواء هذا اللي هو المزيج ديال السكر الثقيل او سكر كلاصي، ملعقه صغيره منه مع ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون، كنخلطوهم حتى كيولي بحال هكا صافي. كنشربوهم قبل ما ندخلوا للفراش، اولا في الصباح ملي يلا كنفيقوا. نقدروا ناخذوه حتى وسط النهار، ولكن في الليل ملي كتاخذو كتنعس كترتاح الصدر، كيسكت، ما كيبقاش يدير داك الكحه الخاويه او السعال الجاف، ما كيبقاش يأرق الانسان وكيخليه ينعس ملي كناخذوها قبل النوم مباشره. وكناخذوها حتى في الصباح. انا هاد الايامات فاش كان ولدي مريض كنت كنعطيها ليه في الليل فاش كيبغي ينعس، وفي الصباح ملي يلاه كيفيق كياخدها هي الاولى، بيد ما يمشي يتوضا ويصلي كيفطر صافي، وهي هذيك كيمشي للمدرسه، ما كيعاودش ياخدها في النهار حتى الليل عاوتاني ملي كيبغي ينعس صافي. صايبتها ليه 3 المرات، صايبتها ليه في الليل المره الاولى فاش سمعتو كيكح، وصايبتها ليه لغد ليه في الصباح، والليله الاخرى عاوتاني في الليل، وصافي ما بقاش كتزعجو كاع الكحه. وهذيك الساعه فاش عطيتها ليه الليله الاولى، فاش عطيتها ليه
ما صافي نعس ما بقاش فيه قاتو الكحه. كنتمنى تجربوا هذه الوصفه هذه، راها جد فعاله، لا لكم نتوما اللي كبار او لا لوليداتكم اللي صغار، الاطفال، رضع، الناس كبار، كلشي كتصلح ليهم هذه الوصفه هذه. فهي جد مفيده وفعاله. كنتمنى تجربوها وتنفعكم حتى نتوما، وكنشكركم لانكم بقيتوا معايا حتى لهاد اللحظه من الفيديو. لكم جزيل الشكر مني. كنضرب لكم موعد جديد ان شاء الله في وصفه مقبله، في فيديو مقبل ان شاء الله. الى اللقاء.